أزول أزول يا سيمن وانا مرحبا يسون وكذي شدهان وكذي تراجوني وكنا دوايا أودينا كل دوايا دغرون. سمح لي كان إمي غذا في اللون شحال هيا نعاون دي هي هي هي. سقي وغيا دغرون ريغ الكوراج وغيا دغرون ان شاء الله la vidéo ثوي ما متقرا ان شاء الله يستتو ما كانش j'aime باش يثنكوراجيم بارطاجي تي ما تزمرم اكود جتي دا commentaire اي سين ال moral. حبيباتي وليت لكم بعد غياب طويل، غياب ماشي هكذاك، ماشي غبت هكذاك، مرضت. بصح اليوم درت ال courage خاطرش توحشتكم بالبزاف. ان شاء الله تشوفوا la vidéo حتى الاخير وتشجعوا كولا وتخلوا لي j'aime وتبارطاجي la vidéo الى قدرتوا مع حباباتكم اصحاب الاصدقاء تاعكم، وما تبخلونيش ب commentaire شباب اللي يطلع لي ال moral. اما كتوي مسكو غير دغرون la vidéo لكن قارن زويره غبار وكرا فغا وكني او نداوي la vidéo شبحان اكيهان وغير la vidéo فغا لخيا لكن قارن وتيت شوية وبحريا هاد كساد سنات كارموسين كمية la vidéo. ان شاء الله يا ربي اكون تعجب. حبيباتي هنايا نضت درت ال courage ورحت للحوش تاعنا باش نحي شوية كرموس ولا هندي. كل واحد تسمحوا لي مازالني مريضه شوية، بصح قلت لكم درت ال courage باش هكذا نلهي روحي ونسي شوية روحي من المرض. donc قلت والله اليوم غير نخرج وندير فيديو من الطبيعة ولا من برا ماشي في الدار، وهكذا كي نبرا شوية نبرا مليح نولي للكوزينه ان شاء الله. انا كتبين كولا ماشي تفضل على خيار تكساك شوية الحشاوش وكنستخدم les tisanes. يروح كل تجرا كسعد فريو كل تجرا كسعد سفريون خاطر كل فارس تجرا يسهل الفايدة ويسهل الدواء كيكيسنا. وبعد فريونا كاع الصغرى وثنجمع وكون السمية غير كلها سمح لي واحد السمية غير كلها سيسينا ذي شتوا هني تدمغ تمغثن les tisanes تساخذن. وكيا ومن بعد وانتي تخدمه وانت la méthode امكا تجمم وامكا تصغرم وشو بوفري كي قد تكسم الساقي. المهم روح غير وكني اتكسر الكرموس كمية la vidéo مشي دا وندني غير جاجات هذه تنصف بفري كمية la vidéo ما تقالا وتويم امك يتكسر الكرموس وامك يسقشرا وامك يتجمع. هنايا قلت نحي الاوراق تاع الاشجار باش هكذا نجففهم ونستخدمهم tisane. من كل شجرة نحي الاوراق تاعها، كل شجرة نحي منها شوية اوراق ونجففهم ونخلطهم كامل مع بعض ومن بعد نفتتهم، وفي الشتاء نمد حفنة نطيبها tisane وهي مفيدة للصحة بزاف، خصوصا الإغريب ولا الانفلونزا. كما راكم تشوفوا راني نحي ومن بعد نروح نولي للمهم على واش جيت. راه جيت باش نحي الكرموس. تبعوا la vidéo حتى الاخير وهكذا تشوفوا كولا كيفاش وجدت كامل بواش تنحي الكرموس حتى اللقطة الاخيرة كي نحيته ونظفته. اتنا هي كولا هكا دوك السياحي كنقارن هكا دوك السياحي وكنضحك ديك الساعة الكرموس. هذا قد ما دوا كنقارن تقارش chaque région كيستقارن كوني نقارس ذاك كواث دوالا اقارش اقارش كي نخدم يتقخم ذا ركزي وثي خدمن. donc وين يبان ذي ويام كي خدمنا قارش خاطر la génération تو زريغ بلي à peu près كان. donc خدمة في déjà دي la vidéo ام كي تيخدم de A jusqu'à Z. ذاكي روح غير كنا تكساغ سويشا اصفضا كرموس ني ما في تكسا وفي هذوك فيديو وثي زواي profiter على l'occasion كساختي parce que او نديني الحوايج كي كتمتث فلاسن تي خسيسين تي كرموسين اكو تي زواي الحوايج كل زما ديني يحمي ذوك صغاي. صافي profiter maximum مي روح كنا الخيا وكسرت ونديني ثلاثيد وتوي ما راح تكسر يمصيح كي ندو في غا في ذيك اكسا دي مصيح سوينا سويس يزوي غا كالموس ني تكسر. انايا راني شاده الطريق باش نروح نحي بواش نحي الشوك للكرموس تاعي كي نحيه. راني رايحة وما لقيتش الضرو، خاطرش الزمان كانوا ينحوا شوية من شجرة الضرو هذوك الاغصان تاعها. انا لقيت هذا قلت هذا مفيد جدا. سمحوا لي على العربية تاعي، انا كل قراص امصياح بالعربية والله ما على بالي. هذا نظفوا به الديور زمان كي ما كانش المكنسة، ينظفوا بهذا الاداة العجيبة، والله غير تنظف مليح. وبعد نحيتو، هاني قربت الكاميرا باش تشوفوه مليح. نسميوه اخينج ولا امصيح. هاي لك المعدات تاعي ولا الاسلحة تاع كولا، اقرش ما على باليش واسمو بالعربية. وهنايا بديت نحي غير بشوية ونحطوها ب côté côté، ومن بعد كي نكمل كامل تشوفوا كيفاش نحيو لها الشوك، وتجي ما فيها الشوك وتجي نظيفة وتجي بنينه تاني. إيه ذاكي عثنين يسيح توهقنا كما كولا تكسى الكرموس هذا الوقت وكحمية تفغي ماني وبيا ما تكسى الكرموس، خطا الكرموس اكن قارد الحاجة يكو حمية غيرك ذي لي فروي. زعما سرصد ايني مهوان مهوان ما الاناناس الكيوي فكي غاون تناكل في كتيد الكرموس. انا نحب الكرموس ونموت على الكرموس. هذه هي. بعد ذاكيا استفعت شوية وغايا عندنا تكسع الكرموس. والله سكي dommage وي شطاس نسعيا لاطاس mais quand même وفيت شوية وكسرت ذاكيا اقرا كينو يا مسكين parce que c'est l'année passée نخدم صغاري يا صافي سلم هذا لان كان تكسا. وندير ايه تثاس j'aime، ايه تثاس les partages، ايه تثاس les commentaires. encouragez كولا كولا فهي كي نخدم la vidéo صافي encouragez ثت اون ثت ايوا كني تقبايليت نوان اتروح من بعيد ان شاء الله. حبيباتي هنايا راني نتوسل لكم، راني نقول لكم شجعوني، دعموني، عاونوا كولا. والله غير راني نتعب في les فيديوهات تاعي، راني مريضه وجيت ندير لكم la vidéo. من هنا اقول لكم ساعدوا كولا باش هكذا كولا تولي شوية مشهورة وتفرح ان شاء الله. نحبكم بزاف ونموت عليكم. تاكي غير la méthode نا نكونيس القبايل. تاكي la méthode نا كي تنسكسا كارموس انه فاتت plusieurs méthodes. داك تحت ويض تكس الشبشق ديك تصبط ليا وتك non c'est la meilleure méthode تاكيا اسنانو كي ديتي حقرا قراش هذي يروح مباين يسهي ثغانيمت شي طوق الشوش شي طيزو تخمض قراش. وينو نسينا راه اثن خمر في la vidéo هذه يوغاي كان على غرس. تفهم وريض فلاس الكرموس ولا كيف نقطف الكرموس، تفهموا كم كيف يخدموا قراشاكيا étape par étape ويسهي ماضي ماضي. اتاني هي كولا مازال غايدا الجهة النظن هو تكس داغنيا parce que نعاوندو ياش سوكا كاتا صغارنا عندنا نظن يلا mais نكوني dommage إمي تحمي كولا كرموس غادي فكرة ديال الخيانة غطاس mais معليش البركة في القليل، المهم نتا شوية voilà. حبيباتي هذه هي الطريقة المثالية لنحو بها الشوك للكرموس، طريقة سهلة وبسيطة وطريقة تقليدية. هكذا كانوا جدودنا ينحو الشوك للكرموس. نحكمو هذاك الحشيش اللي نحيناه نحكوه كامل على الكرموس تاعنا، وهذاك الكرموس يدور في الارض ومن بعد الشوك يطير. بهذه الطريقة تتفاداو تحميو يديكم من الشوك وتقشروه بكل سهولة. هنايا وليت الحاجة واحدة اخرى باش نحي شوية حبق ولا الريحان باش نوجدوه ان شاء الله كراس حانوت. انا نحيته ونحطو باش يجف يبس، ومن بعد تشوفوا كيفاش نديروه راس حانوت يجي بنين، surtout في المرقه الحمراء يجي بنين ما شاء الله. ذاك كنت جار شوية شوية ياك وين كمية وين خدمة. ذاكي غتكسر شوية الحفاقه خما راس الحانوت ان شاء الله الثلاث تجا غادي يقار، ومن بعد دو غايا وهي تزوج يذون وتويم كولا مشي تخدم راس الحانوت يتفقد اش كي تيسيفنني يقف ان شاء الله. هذا la méthode هذا وندم غادي الفيديو ايدي دون ان شاء الله. كنت جا شي طحك كذ شوية les fruits كلها خاص ونديني les fruits الخيا وينا ومقريثارا خاص mais ساعتني ونثلفنا اش كي تخاطر بيناس les produits chimiques بوين وحزن بوين سيفغينسن و c'est pour ça les vitamines قيمة ذاخي au même temps اذنيني السكر. ثاني هي كيفا كنقارن الريحة لا ذي خيها كيفا ضورات شوية كسا كاين ياقن كسا كاين ياقن هي كسا سينا بعدو كاين حواجه ونطفى دبريد غار سخن عند عند مياغ امكيش قشارنا مدنا كرموس c'est la méthode traditionnelle كي ندقا غاش قشار سي قفازن شقشار سي قاشيرة شقشار كل يوم كيشقشار كولا حبيت شقشار اش قشار نزيك parce que ذويني ذا الفنين ما تقشار سوفوسي voilà. هنايا شدينا الرحال ولينا للدار. كملوا la vidéo تشوفوا الكرموس تاعنا والفواكه اللي نحيتهم كامل من الحوش تاعي واجدين في صحن التقديم. ما تخلونيش ما تبخلونيش ب les j'aime ب les commentaires، ربي يخليكم ربي يجازيكم في ميزان حسناتكم. عاولوا كولا ان شاء الله يا ربي. كل وحده دارت les j'aime، كل وحده بارطاجت لي la vidéo، ربي يعطي لها كل ما تتمنى، خير الدنيا كامل يكون ليها. كملوا la vidéo وما تخلونيش في نص الطريق. اذا كي ثوان طفت بريدنا السخان ايوا كني ذاين من الجماد نكسدو كاين يكتفن كسادو كاين حواجه اينو كاس خما كخام فرد الملي لي كوزيتو تويم la méthode امشي شقشار كولا اكرمس voilà تاني كولا دي كوزيت ذاكي سمالغوك الكرموس ني غير داخل ينطبق ثورا ادكسر كان la quantité غاش قشرة هو تاع غير داخل بومان ايوا كني ما قولنت شوية يسنانن اداين ويتديرونجينا كفسني وما قشرة غير الكرموس voilà كسات كان la quantité هاد قشرة ويظنينا تجغا كني وتاع غير كوامان خاطر ما ريختو كوامان هذه خصها ثورا مثلا ما تشقشر مال كل ارثتو كوامان مثلا ما تشقشرم اكسد كان la quantité تستخدمم واش قشرم ايوا كني غادا وني اختارها. حبيباتي هنايا كي وصلت للدار نحيت برك الكمية اللي نسحقها واللي نقشرها حطيتها في الماء هكذا الا كاين فيه الشوك يطلع وما يديرونجينيش في اليدين. وهذه هي الطريقة التقليدية تاعنا كيفاش نقشروا الكرموس، نقطعوها من الطرف ومن بعد نشقوها غير بشوية في الوسط ونحيها باليد وتكون ما فيهاش حتى شوكه. انا ضد ماشي زعما ضد mais بصح انا ما نحبش هذيك الطرق المبتكره. تحكوها وتدير اسمو الشوكة ما تدير لكم شو ما تدير لكم والو، الشوكة رقيقه الا طلعت لكم شوكه ولا زوج نحوها تتنحى بالخف ما فيها حتى ضرر. هنايا نقشروها غير كيما راكم تشوفوا تبعوا الطريقة ان شاء الله يا ربي طريقه كولا تعجبكم، طريقه سهلة وماشي معقدة وتاكلوا الكرموس في دقيقة. voilà كملوا la vidéo ما تنساونيش بال j'aime حبيبات قلبي. اتني هي la méthode القبايل ولا القبايل امي نشقشار الكرموس هذا la méthode تفدي غير la méthode اسخدمه حاله ما يفنى العمر كنقارن parce que la méthode يسهين. وين حمينا كرموس داكي كولا ديبان ويدي جا commentaire ديني حمية الكرموس كولا ديني وين نسال الكرموس شهاخ في الجنة سمح في كان la vidéo يتخدم باش كان وندم يا شقشان الكرموس سمح فيا شهاخ كندير الجنة ان شاء الله يا ربي تنصى غايذومن ان شاء الله تنصى صفارق وذمونا ان شاء الله. فتي نكتة اللي فير ديك اشو ديك ساعة كسيخيا كساعة سنات بغسيسي سنات فيرس خاصك كتوي مكتي مضورين بصح فنيني تشورت les vitamines اكن قارن المظاهر خداعة mais ما كرموس اكن قارن تشارد سنان مي ويسحنينا كولا او ديني جاخ كنتي لهنا جاخ كنتي تلويث la vidéo دي هدونا ان شاء الله مي فروحني. حبيباتي هاي لك الفاكهة تاع كولا راهي واجدة. نقول لكم نحبكم قد ما نحب الكرموس خاطر قد ما نقول لكم شحال نحب وما نقدرش نوصفه لكم. ربي يدومها ضحكه، ربي يخليكم ليا، ربي ينجحكم. كل واحدة دارت لي j'aime، كل واحدة دارت لي abonner، كل واحدة بارطاجت لي les vidéos، كل واحدة فرحتني، ربي يفرحها، ربي يحقق لها كل امانيها. نقول لكم نحبكم نحبكم ونموت عليكم. خليتكم في امان الله، الى فيديو اخر ان شاء الله.